فرج، عمي فرج، بتعرفني وينه هذا اسعد خرشوف؟ العمى فتت الضيعة كلها ما كنت لاقي، وين بده يكون هربان مختفي؟ ما بعرف. يا عمى. في عيوني عيونك صحي، اكلي تاكلك ان شاء الله. اسمعي يا بديعة. شو؟ اوعك تدلي على مخبأنا لهي دي برفيقتك، ها فهمت؟ شو مجنونة أنا؟ مجنونة والله. تكون أختي ما بدل على موقعنا، قال لدل، قال شو ناقصني تجيب لي الدب على كرمي أنا؟ دب؟ وين الدب ولا؟ ليش ماني دب فوق على الجبل يعني؟ ولا أسعد ولا. روح اطلع بالمراية بتلاقي واحد. بالمراية؟ اه. حاضر حواضر. مهلك وطي راسك. بديعة؟ لك وين هذا الدب اللي حكيتي عنه؟ وين ما شفت حدا؟ لك شبك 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 ولا أسعد شبك. يلعن دمك، فهمت عليك فهمت عليك. يا مولا حسام، لك حسيته مثل الحجر، دحريس سنته ما تأثر ولا بكلمة. العمى بعيونه العمى ما فيها احساس، لك ما بده يضرب، لك خيو بالقليلة بالقليلة يجاوب يرد يحكي له شي كلمة، ما في إلا أمرك سيدي، بتمون يا سيدي، الله يسامحك يا سيدي، ماشي الحال يا سيدي، لك الله لا يسامحه، شو رأيك؟ أبو نادر سيدي عدم مؤاخذة، أنت نقيت الشخص الغلط، عادل متعود على البهدلة، كنت نقي لك واحد ثاني. احترامي سيدي. لك الله لا يوفقك ولا، لك يا شنتير الباب أطول منك، ما بتعرف تدق قبل ما تدخل. آسف سيدي، بندقه مرة ثانية. ويضحك أبو خبيط يا حرامي الجيش. ولا لك أنت عندك ناموس؟ لك ذرة ناموس ما عندك. لك بص ايدي من هون إذا عندك ذرة من الأخلاق ولا الشرف ولا الضمير. قال ما فيك ضمير ولا؟ الله يسامحك يا سيدي، الله يسامحك. لك الله لا يسامحك، ولا لك أنت أوطى من نعل الصرماية على الأرض، لك أنت أوطى من الشفرة على الأرض ولا؟ قال أوطى من الصرماية اضربه. إيه؟ مقبولة منك سيدي، مقبولة منك. كأني ما عجبك الحكي. لا لا يا سيدي ما عجبك الحكي، أنا بعرف. بتمون سيدي والحشا بتمون، خيو انتو مسمح لكم. لا ما بمون، لا ما مسمح لي، شو رأيك تضربني؟ تعال اخلعني كفيك وكفيك وكفيك على نقرتي كمان، لا اضربني. أعوذ بالله، والحشا سيدي نحن اللي بمد ايده عليكم بنقضي عليه بالضربة القاضية. ولا نقلع من وشي احسن ما اضربك ضربة قاضية جيب اجلك، نقلع من وشي. لا بالاذن. عم ترفع ايدك بوشي ولا؟ لك ما هيك قصدي سيدي، والله ما هيك قصدي، اقول لك بالاذن، بالانف، بالحنجرة. انقلع. حاضر. ماشي هذا مثل الوحل. مشان شو كنت جاي ولا؟ كنت جاي اقدم بلاغ، بس ما لك شايفه لابو نادر ماستر. بلاغ شو؟ كنت بدي اقول لكم انه اسعد مختفي، ما مبين له اثار. بتعرفوا شي وينه؟ لك سلك نحن ولا سلك، قال ما بنعرف وينه، نحن بنعرف بكره اذا فا غيم ولا فا شمس، ما بدك يانا نعرف اسعد وينه. طب ولا حسان قل لي وينه وينه؟ ما رح اقول لك وينه، بعدين خلاه يرتاح منك كم يوم، حرام عليك ولا حرام. ماشي، بالاذن، بالانف، بالحنجرة.